السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنشتغل على برنامج الأوداسيتي. هو برنامج متخصص في يعني في تعديل الأصوات ويعني يحط عليها تأثيرات وما إلى ذلك، يعني برنامج خاص بالصوت. أول حاجة هنعملها إن هنفتح البرنامج. طبعا البرنامج أنا نزلت فيديو قبل كده عن طريقة تنزيله من الCD يعني بتاع المدرسة، وحطيت روابط لتحميل البرنامج، فاللي عايز يحمل البرنامج يروح يحمله من هناك، يروح يشوف الفيديو ويحمله. أول حاجة نفتح برنامج الأوداسيتي. طبعا هو هنا على الCD، طبعا بيفتح من الCD مباشرة، يعني مش محتاج ينزل زي ما قلنا زي الموفي ميكر والجيم، لأنه برنامج افتراضي. هنا الأوداسيتي، بس مجرد ما إنه نشغله هو بيفتح فورا، يعني مش محتاج تثبيت. زي ما احنا شايفين دي الشاشة الرئيسية. طبعا إذا شريط الأدوات أو أي حاجة مش موجودة بنروح من عرض تول بار ونطلع اللي احنا عايزينه. نيجي لأول حاجة الإدراج، عشان نقدر ندرج صوت من ملف في فتح وفي استيراد. فتح بنقدر نفتح الصوت في ملف جديد، أما استيراد بنفتح الصوت في نفس الملف اللي احنا شغالين فيه وبنقدر ندرج أكتر من صوت فوق بعض. فاحنا نختار استيراد صوت، نختار مثلا خلينا نختار قعد 6 اهو فتح عندنا. طبعا نقدر نشغل مقطع من الزر ده. ده توقف مؤقت، وهنا توقف نهائي. طبعا منقدرش نعدل الأصوات أو نعمل فيهم أي حاجة إلا لما نكون متوقفين توقف نهائي. نقدر نسمع جزء محدد، يعني مش لازم، بس احنا عايزين نسمع المقطع ده، مش مضطرين نقعد نسمع ده كله. بنشغله، نجيب المؤشر هنا، نحط التشغيل، هو يشتغل المقطع من بعيد. اوكي، نيجي اول حاجة ازاي نحذف مقطع من المقطع الصوت. يعني مثلا انا عندي مقطع شغال، بس مثلا عندي هنا دي فيها غلط او حاجة عايز امسحها. نروح من الاداة دي، اداة التحديد، وحدد الجزء اللي انا عايز امسحه. ممكن اسمعه عشان اتأكد ان هو ده، وطبعا مش هقدر اشتغل عليه الا لما يكون متوقف توقف كامل. بعدين اما بختار من تحرير حذف، ده حذف، الحذف مش موجودة زي النسخة فيها خطأ، او احسن نضغط ديليت من لوحة المفاتيح اهو مسح. بعدين ممكن مثلا نقص مقطع ونلزقه في مكان تاني برضه بنفس الطريقة. بنعمل تحديد، بعدين نروح عند تحرير remove audio or label، قص هنا الحذف،
في remove audio or label. حذف موجودة هنا، نختار قص، هنقصها. بعدين مثلا نيجي هنا، أو في أداة القص دي برضه بتختصر، وفي هنا أداة النسخ، إما نحطها على طول وتنسخ، أو إنه نختار من تحرير الأمر لصق، وبرضه هتطلعها. ونقدر نستخدم كنترول سي، كنترول في، كنترول اكس، برضه بيسهل علينا. طب نيجي دلوقتي لحفظ المقطع. أنا دلوقتي خلاص عدلت على المقطع، أحضر أحفظه إزاي؟ في طريقتين، إما من تصدير، وتصدير دي بتحفظ الصوت نفسه. أما في حفظ المشروع فلا، هي بتحفظ الملف اللي احنا شغالين عليه عشان نقدر نرجع نعدل عليه. بس احنا خلاص عدلنا، فنضغط تصدير، ونحفظه. وفي كمان لو لاحظتوا في تصدير الاختيار، ودي هي مثلا ان نحدد جزء محدد. مثلا المقطع ده بس اللي عايز احفظه، مثلا نزلت صوت من على النت والصوت طويل جدا وانا عايز مقطع معين، احدده بالشكل ده واضغط ملف تصدير الاختيار يحفظ لي بس المقطع المحدد. بس كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على حسن متابعتكم.